الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. هذا الدرس تابع للدرس الماضي. Les injections intramusculaires الحقن العضلي. Les fesses, on va le diviser en 4 parties. Dans la partie extérieure, on a de l'injection, et on a de l'hna. Là, on a l'injection qui est du côté à gauche, on a de dans la partie extérieure. 90 درجات نصبيرو ما كانش الدم ننجكتو. Parfois تلقى المريض عنده une opération هنا col de fémur ولا كذا عنده opération donc de préférence ما نعدوش ليه les injections في الكوتي هذا نعدو في الكوتي هذا وساعة تلقى من الدو كوتي هنا عندنا لهم عمليات donc on évite les deux côtés هذا تاع les injections ونعدو له في les cuisses في فخذه dans la partie le tiers moyen de cuisse latérale. عندنا بلاصه اخرى نضرب فيها لي انجكسيون هو الدلتويد اللي هنا الدلتويد اللي هنا وشي الكميه اللي نعطوها بالدلتويد لازم ما تفوتش 1 مليلتر كميه صغيره يعني كميه تاع فاكسان تاع حاجه كيما الان راح نطبقوا نعدو درك تطبيق عدلت مانكان بطريقتي الخاصه نعطيك الانجكسيون انتراميسكولار كيفاش نعدوها رايحين en se posant le fesse, on va diviser le côté هذا en 4 parties, voilà, voilà le côté l'autre en 4 parties. La partie اللي باش نعدو فيها l'injection هذه extérieur supérieur, ولا نعدو la partie هنا extérieur supérieur, parce que la partie هذه عندي فيها النير سياتيك, partie هذه كيف عندي فيها النير سياتيك. بعد ما حضرنا السرنج تاعنا راح نبرجوها فوالا. بعد ما حضرنا السرنج كوطون رايحين دينزانفيكتو لا بارتي هذه باش نعدوها فيها الانجكسيون اون سول فوا مره واحده. وبعد ما ندينزانفيكتوها اون سول فوا رايحين نحو الكوفيركل دو سيكوريتي هذا تاع ليغوي ورايحين ندخلوا الابره بيربونديكولارمون 90 درجه هكا فوالا 90 درجه نسبيرو ما كانش الدم اون فا انجكتي لا دوز ننجكتوها نورمال وما كانش دم دوسمون بيان سور ونغاردو لو مالاد نشوفو المريض اسك دايخ ما دايخش كان دايخ ولا حاجه نحبسو ما دايخش وشفناه مليح وقاعدين نحكوا معاه نكملوا له لانجكسيون كونفينابلومون داكور. من بعد نبريبارو الكوطون الكوطون ونحو السرنج فوالا ونعدو لها الكوفيركل تاعها. ولا في لابارتي الاخرى سي لا ميم شوز ديزانفيكتو ونعدوها كيف بقات درك ملاحظه عندما نحو ليغوي مثلا عند المريض نحو السرنج عندنا لانجكسيون نحيناها كاين جدد لي زانفيرمي جدد ولا لي ستاجير جينيرالمون يجيو يدخلوا ليغوي هكا وحتى يضربوا صباحهم اكسيدونتيلمون اون سوبوزون المريض عنده ليباتيت سي المرض الكبد سي مالادي انفيكسيوز كونتاجيوز ترانسميسيبل ومتنقله عن طريق الدم كي ديجا كانت في العضله نتاع المريض اللي عنده ليباتيت وهي جات هكا قاست لابو نتاعها ايدها رايح يتنقل عليها المرض هذاك تاع ليباتيت لها. دونك الطريقه الملاحه اللي باش نعدوها نحنا ليكم وماذا بيا تحفظوها تعدوا كوفيركل بورت ديغوي هكا وهذه السرنج هكا فوالا تعدو هكا ها فوالا هكا يمنعوا صباعنا بصح صدقوني جينيرالمون في الخدم يزربوا مع الخدمه مع لي زيرجونس وكذا يعدوا هكا يتوشوا رواحهم يجوا يجروا يقول لك راني توشيت تروح يضرب بالليغوي. دونك الطريقه نعدوها قلنا هكا ندخلوا ليغوي فوالا ونعدوها هكا بعد ما نكملوا نعدوها فيها حتى بوتاي هالليغوي هذه نعدوها حتى في قرعه فارغه واشاك فوا نحطوا ليغوي فيها القرعه هذيك اشاك فوا حتى تتعمر ونبعثوها للانسينيراتور ولا جو سي با لوبيتال عندنا دي بيدون سبيسيو يعدوهم نطيشوا فيهم لي زيغوي هذوما يوتيليزي هذوما بور الرجال النظافه باش ما توشيهمش لبرا في الزقاق. الاولاد الصغار يولوا يلعبوا يقدروا يتوشوهم لي زيغوي هذم
عزوز كبيره ماشيه تدخل لها في رجلها ليكوي هذيا، دونك نتفادوا الشيء هذا، نطيشوا ليكوي هذه ديما دون جون بوتاي ونقفلوا عليها، ولا دون زان بيدون على لوبيتال عندنا خاي سبيسيال ونقفلوا البيدون عليه ونتعملوا يدوهم لانسينيراتور وهي بيت كبيره يشعلوا ثم لي زيكوي ويشعلوا القذورات كما هكا. اتمنى ان ينال اعجابكم هذا الدرس، والسلام عليكم. ولا تنسونا بالاعجاب والاشتراك واقتراحاتكم، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.